السلام عليكم. انا جيت. شنو هادي بيها نبداو؟ سير، شنو بيها نبداو؟ هادي بيها غادي نبداو. هذا واحد الفقيه تشجع وخرج على الخط. ايوا ناض الجمعة طلع في المنبر وقال لهم الخطبة اليوم غتكون على فساد الحكام. فساد الحكام، وعلى اللي عينو يجبر المسؤولين ديال البلاد كاملين مصفين بغلط وعاملين فيها واحد التخزيزة. قال لهم لا لا، انا كنقول لكم فساد الحكام ديال المونديال، حكام ديال المونديال، كأس العالم. يا تبع هاد الكبار. اسمع هادي، اسمع هادي، اسمع هادي جديدة. هذا واحد السيد تبع على الله مسكرة والقرقوبي والحشيش والمصيبة الكحلة كاملة والقصارة. ايوا تعرف على واحد الخوانجي، واحد السني ولا ما كيف انه، واحد باللحية وصافي. ايوا حنا ودان واحد الجامعة، ودان بزاف الجوامع. الجامعة الاخرية كعاه طالع للدم، دخل معاه قال لهم الاخوان الاخوان، انا نقدمكم هاد الاخ ديالنا عفا عليه ربي السكرة والشراب وهادي. ايوا غادي يعاودكم القصة ديالو كيفاش سابو. ايوا بقى كيشوف فيهم، قال لهم شوف، انا كنت كنشرب وكنت كنتحشش وكنضرب القرقوبي، كان ربي ساترني وكنت مخبع ما كيجيب بيا الخبر حتى واحد. والنهار اللي تعرفت على هاد خينا، هاد الخوانجي الخلا، فضحني في الجوامع كاملين. ايوا صافي، والله ما السكرة ولا كلشي رجع كيعرفني كنت سكايري. دابا قبل ما كان كيعرفني حتى واحد كنت سكايري. ايوا هذا واحد خينا مشى من الراديو، مشى من السكانير على راسو، عندو شي عرق في راسو، اما مش سكانير على راسو. ايوا عامل ديك السكانير، خرجت النتيجة، بقى كيشوف فيها الطيب، قال له على جنب، قال له صاحبي عندك واحد تسرق الزيت عايز في راسك، في وسط راسك، بين المخ والسنطيحة كيتسارع تما. السيد بقى مشى، ايوا مشى وطلع لفرنسا، هو خسر على راسو شوية الفليسات وطلع لفرنسا وعاود ديك السكانير. ايوا حين خرج له السكانير، قال له الطبيب، قال له فراسك ما كاين والو، السكانير ما خرج فيه والو. هو يجبد له ديك السكانير ويوريه له، هو يشوف ديك السكانير اللي عمل في المغرب ويقول له اسمع الشيف، هذا السكانير ديال المغرب مع الشيش فيه سرق الزيت، وحين عملتي الصورة خرج لك سرق الزيت تا هو مصور. عرفتي دابا علاش ولا ما عرفتيش؟ ايوا كمل من راسك. ايوا قبل ما نزيد نكمل لكم على النكات، ما تنساوش ديك abonner، ما تنساوش ديك ال like وشي commentaire وفعلوا الجرس وبارطاجوا القناة ديالنا. قالك في العالم المتقدم اللي ما بقاش متقدم، العالم الاول اللي ما بقاش اول، قال لك الراجل اللي كيحترم المرأة ديالو وكيقدرها وكيحترمها كيسميوها جنتلمان، وعندنا حنايا اللي كيقدر المرأة ديالو وكيحترمها وكيعطيها قيمة وكيتشاور معاها، اش كتقول له فاطمة؟ فاطمة والسعودية كتقول له ما داك سحرت له، يا تبعاتو. هذا واحد تروان كل ليلة كيفطن في الليل، حين كيقلب وجهو كيجبر المرأة ديالو مغطية وجهها بصبانة والضو طالع على من وجهه. يا ادخل الكريبتو صاحبي خاف، ومشى عند الفقيه، قال له سيدي الفقيه انا غادي نتشاور معاك في شي مسائل وغتستفسرني وفتي عليا. قال له اش كاين؟ قال له انا في الليل كنفطنو كنشوف غير الضو طالع من وجه المرأة تحت الصبانة وما كنعرفش شنو كاين. قال له الحمار، ديك تينا كتنعس هي كتفشلك في التليفون ديالك، واش ما عرفتيش ولا هذيك انت كتنعس هي كتشعل التليفون تحت الصبانة وتشوف مع من كتشاطي ومع من كتساود، واتساب ديالك شني فيه والفيسبوك ديالك شني فيه، ونزيدك هادي. ايوا اسمع ابو راس هادي، اسمع الراس الكرومبا. هادي واحد خيتنا قنطابي، واحد خينا كيصيفط لها الميساجات تليفون قنطابي، وهي تبدل النمرة، بدل النمرة وتصيفط له، تصيفط له واحد ال message، قالت له انا دابا بدلت النمرة وتهنيت منك. شوف دابا لمن غتصيفط الميساجات. مشكل ماشي فيها الكايدة صيفط له الرقم ديالها، المشكل هو صيفط لها message وقال لها انا غادي نطيح بالرقم ديالك، غنطيح فيه طاز الزمان ولا قصر. يا اسمع زيادة، وعندنا بحالهم بزاف هنا في هاد الأرض هادي. اسمع هادي، اسمع هادي. هذا واحد نزلو من الدورة وفتح الباب من الماء ديالو الطوموبيل، قالت له هاي هاي هاي، راجلك جا رومانسي. قال لها نزل السكارة، الباب ما كتفتحش من الداخل. واش فهمتي ولا ما فهمتيش؟ دخل على واحد الخاص الوحدة privé، قال لها مساء الرطوبة، مجوجة ولا مخطوبة؟ وهي تقلب فيه، كتب له مساء الرمان، بلوكيتك الحيوان. ايوا سمعوا هادي، سمعوا هادي. وحدة تدفنت مع الراجل ديالها ومبقاوش كيهضروا مع بعض. هو مشى في الصباح للشغل وهي باقية ناعسة. جبدت التليفون، كتبت له message، قلت له انا تمنيت نكون ديك القرعة كولونيا اللي رشيتي بها باش نلزق عليك على الصباح، وهادي باقي ابليس وكيخمم فيها، والله ما عارفة ولا عارفة. ايوا سمع هادي، سمع هادي الحكاية، اسمع اسمع هادي. قصدك البرتقالة. هذا واحد ماجي سكران في الليل ويتكى مع هاد القنت ويدي الناس وينعس، مشى في الناس. في الصباح هو ينوض يملاها وما يبان له غير جبد التليفون من تجيب واعي البوليس، قال له بابا على كسيدة، بابا على كسيدة، الطوموبيلات كاملين مقلوبين ومتشقشقين وفوق بعضهم، بابا على كسيدة. واحد جاو البوليس جبروه ناعس في الشاطر، ناعس في la ferraille. ايوا تبع هذا تنتين. اسمع هادي، اسمع هادي. هذا واحد العجوزة ماشية في واحد الشارع، ماشية في واحد الدرب طال المدينة، وجبت واحد جوج البنات كيقراو واحد الجريدة وكيبكيو. ايوا قالت لهم اش عندكم؟ الوقت البكالوريا ماشي هو هذا البكالوريا، مبقاتش غتخص في الجريدة، اش عندكم كتبكي؟ ايوا قال له عينو فيها، وقالت له وحدة اسكت الحاجة، كنقراو دابا في المدونة، مدونة جديدة، قال لك الراجل الكبير يدي المرأة صغيرة، الراجل الصغير يدي المرأة كبيرة. شفتي على سعد عنا؟ ايوا علات عينها في السما وشافت هيدا وشافت هيدا وابتسمت، قالت هي واللي قال المخزن هي اللي كاينة. ايوا قبل ما نخليكم ما تنساوش ديك ال like وديك abonner وديك partager ديك commentaire وفعلوا الجرس، والله يصبحكم على خير، الله يخليكم على خير. عملوا التساويل مع بعضكم بحال اللي كيقولوا الدراري، عملوا التساويل معاهم، كيقولوا غير التطوانيين، عملوا التساويل مع بعضكم.